النهارده وانا رايح لحموكشة ميدان روكسي ركبت مع الاسطى عكسي سواق التاكسي. بالصلاة على النبي كده كسر البنديرة بشيلن كبير، ولو مش عاوز بنديرة يبقى هاخد باريزة كبيرة. ايه ده هو انا موقف تاكسي بعتاد علشان اتحاسب من غيره ولا ايه؟ شد الحزام شد. ولان الاسطى عكسي ما عجبوش كلامي قلب التاكسي ميكروباص. يلا مبابا روكسي مبابا روكسي. وركب معانا من بابا الرئيس شاندي طبر هندي، وركب من غمرة سيد باتشان اللي غاوي افلام، ومن العباسية ركب واحد من الناس شاف شقة اناناس. ولما وصلت روكسي لقيت حموكشة مستنيني. ايه ده الحق يا حموكشة، محفظتي اتسرقت في التاكسي ومليانة خمسينات. وطبعا شكيت في التلاتة اللي كانوا قاعدين ورايا. اثبت وشك في قفاك وايدك فوق انت وهو. ولما سألت شاندي تمر هندي قال لا حول ولا قوة الا بالله، ولاد الحرام ما خلوش لكرومبو حاجة. معلش يا اخويا ربنا يعوض عليك، شدة وتزول وان شاء الله السواق هيطلع ذوق. ولما سألت سيد باتشان قال انت بتقول ايه يا بوب؟ كلامك مش كول ومش معقول. سيد باتشان رايح يتفرج على الفيلم العالمي مهمة في تل انابيب. بص بقى انا هطلع معاك جدع وهسلفك ومش معايا الا خمسينات. ولما سألت شاف شقة اناناس قال الواحد مش عارف هو راكب تاكسي ولا اتوبيس، لولا ان الواحد مستعجل ما كنتش جيت على نفسي واتزنقت. تعال نشرب انا وانت شفشقين اناناس نروق المزاج. انا عرفت خلاص يا خالو، سيبهولي بقى اصلا. انا عرفت مين اللي سرق محفظتي في التاكسي. لو انت كمان عرفت قول لنا مين هو. 1 شاندي تمر هندي، 2 سيد باتشان، 3 شفشق اناناس. اتصل من مصر على 0900 94 55 من اي تليفون ارضي او على 1786 من اي موبايل. تكسب جايزة اولى 3000 جنيه، جايزة تانية 2000 جنيه.